كيفي غير تتلف لها واش دير لهم تنوض ليه دير لهم هاد الفطيره بحجم عائلي وزيد اقتصاديه وبزاف بنينه وقطنيه وبلا ما تعجني بلا ما تكسري راسك. تبعي معايا الوصفه للاخر. راح تحطي كاس الحليب اللي يكون دافي وزيدي عليه مغرف كبيره تاع خميره الخبز، مغرف كبيره تاع السكر، خلطيهم خليهم 5 دقائق حتى يتفاعلوا، ومن بعد زيدي 4 كاس الزيت، قل من نص مغرف كبيره تاع الملح، مغرف صغيره تاع خميره الحلوه، ومغرف كبيره تاع الخل يعطيها هشاشه. ابداي هنا طمي بالفرينه تاعك، روحي معاها بالعقل حتى تخرج معك عجينه طريه كيما راكي تشوفي. غطيها وخليها حتى تخمر لك بزمان نوجدوا الحشو اللي حطيت فيه شويه تاع الزيت مع شويه تاع بصله مقطعه، شويه تاع فلفل حار مقطعين، خليتهم حتى يتقلاو مع بعضهم. زدت لهم كميه تاع الطماطم، شويه تاع الثوم، ملح، فلفل اسود، رديتهم حتى يطيبوا. وجيت هنا زدت لهم علبه تاع التونه مع شويه تاع فرماج طري يعني جبن طري وخلطتهم. رجعت العجينه بعد ما خمرت لي نحيت لها كامل هذاك الغاز، وجيت هنايا فتحت العجينه الاولى قسمتها على زوج كيما شفتوني، فتحتها على سمك يكون قد البلاطو تاعكم، ديروا اي بلاطو يكون عندكم. انا درت في هذا اللي دهنته بشويه تاع الزيت هكا باش ما تلصقليش العجينه تاعي. قبل ما نكمل لا فيديو يا ناس روحوا اشتركوا في صفحتي تاع الانستغرام، راهي تبهديله عندي 32 عبد برك ما فهمتش علاه. مالغري هنا في تيك توك يعني عندي شويه متابعين، الناس يحبوني. اذا حبيت تحبوا وصفاتي وتحبوا تشوفوا شويه فعاليات واي وحده تجرب وصفاتي تبعت لي نحطها ستوري تشوفوا مقتطفات وكلش، روحوا ابونيوني لتما. رجعوا الوصفه كيما شفتوني، حطيت الحشو وزعته، زدت حطيت له شويه جبن مبشور، حطيت العجينه من فوقها، غطيتها، نحيت الاطراف، هذوك الاطراف درتهم وحده تاع السوفلي، دهنتها من فوقها بالبيض، وزدت حطيت لها سينو جوج الجنان وحبه تاع الزيتون، دخلتها طيب لي من تحتها غير حمارت لي، زدت رديتها من فوق. الفور سخنوه ديجا من قبل على درجه حراره 180. بقى لي غنقول لكم بسلامه.